شرب ماء البحر يدل على الشفاء من سحر، يدل على الشفاء من كرب. فلو شفت في حلمك بانك في البحر بتعوم او بتسبح في البحر او بتلعب في البحر وشربت ماء البحر ثم رجعته او تقيأته، هي علامة محمودة تدل على الشفاء من سحر، لأن الماء المالح يفك السحر والعكوسات، وشرب ماء البحر ثم قيئه أو ترجيعه يدل على الشفاء لك من سحر مأكول. لربما أعداءك فعلوا لك سحر مأكول أو مشروب وأنت أكلته أو شربته، فرؤية أنك تشرب ماء البحر وتتقيأ هي علامة محمودة تدل على الشفاء من هذا السحر وتدل على الشفاء من هذا الكرب.